خويا، ربي يعينك. تشاو. صبر اسمعني، انا ما فهمتش انا جاي ال boîte. اش بك بيه براس امك واحد جاي ال boîte علاش؟ باش نتبرع بالدم، باش نطلع مضمون انا؟ كيما انا جاي نسهر وسامي حل مخك. نسهر وعندك قعدنا في الحومه خير، مخلص 15000 انا تاكسي، فهمتني؟ تقول ماشي حارق يا ودي. هاك باش تدخل لداخل انت وباش تنسيها بال 15000 يا ودي، اقسم بالله تقول باش تاخذ فيزا شنغان بلاش. فيزا شنغان معناها نجم ندبر جولف quatre انا من غادي. يا باش تلقى عالم مدعوك لداخل مخك باش يقف، ساعة الفتيات لداخل يا رقات، مش كاكا في الحومه وجه تقول ترمبه بتاع فيتوكس بيتها تدفع على عجل. ريت لداخل سمير بناتك، عرفت الكليب تاع رغب علامك بياخذ من عمري وبعتيها باش تلقاهم لداخل هذوك. فما بنات لداخل؟ اخي باش تلقى معيز ويسربيك عتروس سمير، تحل مخك كمان. صبري يا يركب. اسمعني تو كيف فما بنات انا ما نجيبناش لميس، اسمعني. لميس؟ لا درتها لميس هذيك حنا في سطح ما يقبلوهاش، مش ديسكوتيك. تغلط صاحبي، تغلط صاحبي. المرة الاخرى البرنس شد مزدك بتريحه وقال لك ريض. البرنس ضربني انا؟ يا خويا اش عندكم متقلقين وتزيدوا في الحديث فك الحومه الكلب، علاش كرهت انا وحفتها كالحومه؟ البرنس الساعة تيتو دماغه بط يتكربش في الدروج، فيقتوا بالماء انا البرنس. برسمك يزب لا كذب ويزب لا تفليم، انت تعطي دماغ للبرنس؟ تي جاه في ديخ. طب غير باش تولي تحقق معايا سمير، تحب تروح روح، تنسهر وحدي باهي. يا صاحبي دافع 15 دينار وبعد نروح نمشي معاك انا تو. باهي يمشي يستوي روحك، بدل لك المشي خاطر يعرفوني لهنا. امشي بالقدا امشي. انا نمشي هكا. السلام عليكم. لحظة وين ماشي؟ مازال جديد ما عرفنيش. تعرفوش؟ قد عندك انت تخدم لهنا في ال boîte؟ 12 سنة. مازال جديد. مازال جديد neuf 12 سنة. خويا خليني ندخل ما كاينش نعيط لك العارفك، ما نحبش نقطع رزق العباد راني انا باش نطرد على خاطرك انت. شو كيف يحكي؟ ريت عنده ثقة في روحه ويتكلم. انت الكلام معاك زيد، عيط لعارفك، وين ال patron تاعك؟ عيط له عيط. patron. هاي روح حفتريش. قال يا حفتريش شدك سمير، ما عادش باش تتفرض سمير يقول لصبري حفتريش سمير، والله ما ننقبل انا ما نقتلو يا سمير. دوش انت يا ودي بشوي، صلي على النبي. اسمعني يا ودي روح برا نمشي روح. شو كيف يا اخي؟ مش قلت لك كي نبدا نتعارك ما عادش تحز. ايش بدك تضرب فيا؟ ايش بدخلني؟ هادي نفهمها معنا العباد هذوما، ما عادش تدخل روحك. ايش بدك تضرب فيا انا؟ شو بدخلني انا؟ تخلطت ال boîte تخلطت. هيا برا خذ لنا تاكسي خل نروح. من وين تاكسي؟ ما عادش عندي فلوس. يا مالا نخلطوا على الكار. تو كيران، تو الوقت هذا باش نلقى كيران. مالا روح على ساقيك، روح على ساقيك سمير. جايبني من الحومه باش نروح على ساقيا. اقسم بالله العظيم تاكل كفه تروح تمرد على كرشك، نخرجك معايا ونندم. يا ربي يهديك، يا ربي يهديك. وانت راني راجع لك يا الاقرع باش تخوفني مترين حديد وواحد، والله ما نرجع نندبك تو نوريك. كلوشارات نتاع يحبوا يرجعونا للمشاكل. اللي ماشي واللي جاي يضرب فيك بالكف صبري، كلها ولت لك سيودة. فيق فيق، لازمك تحير اسمك في الحومة هذه. الخلايق بتاع الحومة الكل باش نبدا نخبط فيها، ندرب كل على روسها كل بندير. انا صبري لاس فيغاس انا. يا بطي يا بطي. علي انا انت؟ مالا سؤال فلسفي يا اخي، فما بطي غيرك في الكياس؟ لا ما فما حد. صبروش انت يظهر فيك مشنشنها اكثر من اللازم. برا عاش خويا روح. مسكينه اختي وبرا عيناها بالدعماش. مش كان عيناها راه حتى راسها بالجمل اختك، تمربيه فرتته في راس اختك. برا عاش خويا يجعل بلاك على غير يديا، باهي هكا؟ تسل فيها يا جبان جبان، مش خاطر جيت وضربتني يحرز لك العزوزه راكده ما حبيتش نفيقها، ما كانش راك ريت عملت لك انا. يا خويا بارك الله فيك كي ما ضربتنيش، ça va؟ شو كي يصير فيها يا صباع؟ قلت لك راك صباع. اسمعني يا حسرة على صبري المسامح، من اليوم صبري ملك الغابة، صبري البرنس بتاع الحومة، أنا الحكومة، صبري الحكومة. يا خويا صح عليك كي جيتني في نهار كي من هذا، صح عليك وكهو. مش بيه النهار هذا؟ ما تقوليش اليوم طهورك يا بوت. ولا ما فهمتش انا كيفاش اسمك البرنس على اساس امك اسمها ديانا، تي امك اسمها مبروكه. مبروكه ما دام جبت لي امي انا توا باش نجيك. مرحبا بيك، اجا كل الخبط للصباح. اجا انا. Urgence برنس. باش نموت. انا تموت نتاعك، قلت لك تلزك ال urgence برنس. صبر صبر. برنس نسمع فيك. نوصيك وصية. شنو هي الوصية؟ ورقة، ورقة في جيب اليسار. ورقة في جيبك اليسار؟ أي. الورقة بتاع بروموسبور هذه. لل siège نتاع sport يعطوك 720. تعرس بلميس وترد فيك على مبروك. صار انت اللي شديت 2,720,000,000 وحدك؟ قداش مصدتك يا برنس؟ تحط برشلونة خاسرة في بلادها؟ برنس برنس. سبحان الله مغير الأحوال، تجيعها صباح سلطانه، بنادم يتوال كي يشوف الماله يولي خوان ما يعطينا باله. سبحان الله مغير الأحوال، يتجيعون صباح سلطانه، يقول بنادم يتوال كي يشوف الماله يولي خوان ما يعطينا باله. بالك تحصل المال يهبل، تنسى حبابك تتخط زيد تهبل، الناس منك تكرهها تمل، عيش راجل كون يا صاحبي تحل. سبحان الله.